العمر ديالو 5 سنين وكاليش على ولدو، تقطع ليا العصب ديال ايدي وديك. كاينه مافيا هنا كتاجر في هذا الشيء. ودويتي كيصيفطوا لك وحدين مقرقبين الى اخره يشلخوك وكيخرجوهم. هادشي كاين، كيوقع، وربما كيوقع اكثرية هنا، وما كاينش اللي غادي يوقف على هادشي. حيت علاش؟ مصيفطها المافيا. كاينين المافيات هنا دخلوا للدار ديالنا ومقلبين. انا ما غنعرف هادشي تيجي الكوفيد. وهادشي راه حنا دوينا عليه، وداو الدري خويا للسبيطار وبغاو يدوني انا، اذا انا مريض. هو اول شيء راه ماشي بعقله، هو راه ماشي بعقله حيت احنا ما غنقولوش هو ما راه يمكنش مريض. ما غندوش نديروا التنبؤات. انت مرات خوه. هو مريض. انت مرات خوه. هو مريض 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 مريض. انا ولكن مقطع ليا العصب ديال ايدي. كتواصلوا مع السلطه؟ انا كان مع القايد، مع المقدم. انا كان غيذبح ليا ولدي في العمر ديالو 5 سنين وكاليش على ولدو، تقطع ليا العصب ديال ايدي وديكلاريت وما دار معايا والو، باقي نعدي الوراق وكل شيء. كان غادي يذبح باه. قطع ليه ودني. قطع ليه ودنه، والمخزن ما دار معانا والو. يعني داك السيد مريض، ماشي بعقله. واخا. ديما كيشرب ما القرقوبي شوف ولا ما الدواء؟ تيتقرقب ما والو. كان شي ياخذ الدواء ديالو ال traitement، واحد وصلات واحد الوقيته مابقاش ياكل ال traitement. حنا تنخافوا منه، خوتو تيخافوا منه. راه خشو ما تلوحوش في الزنقه، كل ما كان شي تيتهدد لها على ولادها. يعني هذا كان كيشكل خطر على العائلة ديالو. العائلة ديالو كاملة تتخاف منه. كان كيقول لك انا باغي نذبح شي دري ما صغير. غنذبحش شي دري صغير. اما حنا ما يمكنش غادي نخليو، وبغينا حنا يتعالج وما لقيناش السلطات باش غيوقفوا معانا. هو كيضربكم، كيتعدى عليكم؟ ماشي تيضربنا، تيتعدى علينا، ولكن يعني راه في الحالة ديالو راه باينة فيه يعني مريض. كيكون يعني وقت مقطوع من الدواء. انا النهار اللي ناض ليا لولدي من تما مابقيتش نقدر حتى نوقف حداه، حتى الدار اللي هو فيها انا ما نمشيش ليها، فهمتي؟ حتى عدوزتي الا كنت نبغي نتشوف انا وياه، الله يرحمها، في التيساع، دايرين منه attention. تيشري الجنوي وهذوك اللي تيبيعوا ليه الجناوه تيشوفوا في الحالة ديالو. واش شراه؟ واش عطاه ليه شي لا. حد؟ تيشريهم. ياك. تيشري الجناوه، يشريهم، ولكن تشوف هذوك اللي تيبيعوا ليه في الجناوه. بعد الاخ.